من قلب أبو ظبي أنا جاي لحتى أعرفكم على أكلات مختلفة ومتنوعة من كافة محافظات سوريا. أنا اليوم إجيت على مطعم البيت السوري الموجود بشارع دلما بأبو ظبي لحتى نورجيكم تجربتنا. طبعاً هون يا جماعة المحل مختص بالمناسف، المناسف من كل أنواعها، وأولهم منسف السوري الملاحي تبع أهل حوران، وفي مناسف على الطلب بقى، منسف خروف مع رز، منسف خروف مع ورق العنب، وحتى في عندهم المنسف الأردني. وما بدنا ننسى سكشن الأكلات الحلبية، الكبة والكباب بكل أنواعها وحباشاتها، وختامها مسك مع الأكلات الشامية، الفريكة والشاكرية والسجقات وهي القصص. أنا كتير تحمست وجعت، تعالوا معنا على المطبخ. هلا يا جماعه مثل ما لكم شايفين طاوله ملكيه بامتياز، طاوله سوريه بكل فخر. فانت هلا شو حابب تبلش؟ انا حابه ابلش بالاكلات الحلبيه. انا مبدئيا بالتصوير اندبحت يا جماعه، لانه بالعاده هي الاكلات نحن بناكلها، بنروح بنقصد كل محافظه لناكل طبق منها. هي اول مره حرفيا انا بينحط قدامي طبق من كل محافظه. ورق العنب، الشام وحلب، عم نحكي هون كمان الشام وحلب، هون حوران، المنسف، وهون الاكل الحلبي، الكبب الحلبيه طبعا محطوطه باخر الطاوله. بس في اكله اول مره بنجربها، انا اول مره بحياتي بجربها، اللي هي اللحم بكرز. هو فعلا يعني شو خاطر ببالهم يعملوا لحم بكرز؟ انا بعرف معلومه واحده عنه، انه الناس بتفكره حلو بس هو حامض، لانه بينعمل من نوع معين من الكرز، ما بعرف اسمه بصراحه. اللي بيعرف اسمه يكتب لنا بالكومنتس. كرز حامض بيكون. فهي المعلومه الوحيده اللي بعرفها عنه، غير هيك انا بحياتي مو مجربه، فمتحمس بلش فيه بصراحه. اي والله انا بظن انه هذا بيتسقسق بالخبزه، الخبز موزع على داير الصحن، فشكله انه بتاخذي اللقمه يعني بدون ما تعذبي حالك وتقصي الخبز. قصي لك يا سمي الله. بسم الله. طعمة الكرز قريبة لدبس الرمان، الحامض الحلو بنفس الوقت. اللحمة كثير طعمتها، أنا توقعت طعمة اللحمة شوي تختفي باللحمة بكرز، بس لا لسه ظاهرة اللحمة، لسه محافظة على وضعها. طبعا ياسين أول مرة بيجرب هي الأكلة، أنا مجربتها من قبل بالعزايم بالبيوت، ما شاء الله عن جد حاسة حالي عم باكلها من طبخ ست بيت حلبية. نفس النكهة طالعة. أنت مجربة من قبل، فأنا أنا منيح اللي جربتها هيك كتجربة أولى. طبعا أكيد منيح. طيب وعلى في كتير أطباق قدامنا، ما لازم نحن ما بعرف يعني أنا محتارة بصراحة مطباقة، عرفتي؟ بين المنسف السوري الملاحي ولا ورق العنب، السجقات والإيه. تعي نفوت بالكبة، يلا نخلي التقايل للآخر. للمعلومة شايفة أنواع الكبة هي كل هذا 5% من الكبب اللي موجودة بحلب، فنقي واستحلي. أنا حبلش. أنت حتبلشي بالمعجوقة. المعجوقة فعلا اسم على مسمى، محشية شغلات. هي ما أنا كبة على فكرة، هي لحمة محشية فطر وجبنة وخضروات. سمي بالله. هي كانت غير متوقعة. انفجار نكهات، نكهة الفلافلة، الجبنة، الفطر. يعني أنا استغربت من الطعم، ما توقعتها هيك كل هالقد طيبة. معمولة بلحم خروف
واضحه النكهه قبل ما يبردوا بعد المعجوقه، لانه عن جد خطيره. ان شاء الله يكونوا باقيين بنفس المستوى. حبلش بالصاجيه، وانا حبلش بالمبرومه. الصاجيه المفروض محشيه لحمه ومكسرات، وانا عندي محشيه واظن فيها فلافله، ما بعرف لما اكتشف. انا لحمه وفستق. لحمه وفستق حلبي. لحمه وفستق حلبي. هي خفيفه شوي. اللي عندي ظريفه جدا. لازم تجربي الصاجيه، اعطينا رايك فيها. لايت. كل وحده نكهه شكل. ضل المقليه هي اغلب العالم بيعرفوها. الكبه المقليه ما فيها كتير اختراعات، يعني بعد ما تختاري اللحمه الصح اهم شيء تكون رقيقه. الرقيقه. طيب خلصنا الكبه، خلينا نفوت بالجد بقى. بالجد نظامي. خلينا نفوت دغري بورق العنب مع كراديش اللحمه، ما شاء الله. يعني هيك اللحمه كيف شكلها بشهي. يعني هذا المنسف بيتقدم لملوك. طبعا لما نقول منسف ما بيعني انه المنسف. نحن اي شيء بيتقدم بكميه كبيره بنسميه منسف. في توم هون على فكره. في توم، طلع توم، ليك الحمض مليان. هذا التوم بدوب. هي اذا بتضل بس محطوطه قدامي بقوم بلا. لا هي بالذات كان امي اللي طابختها بدون مبالغه على التوم، الحمض، الملح من مجاميعه. رهيبه رهيبه هي واللحمه. خلينا ننط قفزه نوعيه، نتخطى المنسف. ليك انا المنسف بدي اخليه اخر شيء، لانه بعرف حالي اذا قربت عليه حنام بارضي، فخليني اخلص كل شيء بعدين بخاطر. يعني عندنا هذا الاختراع العظيم، اول مره بنحط قدامنا هيك مع الراس مع كذا. اوه بتعرفي شو الفكره؟ انه هدول الاكلات حرام ينجمعوا مع بعض، لازم كل واحد تنعطى حقها. عرفتي كيف؟ بس نحن ما كتير نجي على ابو ظبي، فضروري نجربهم كلهم سوا. باخذ هيك من تحت في خبز مسقى بالطحينه واللبن. اوه الفكر عاملينها فتة طيبة. طبعا هي الأكلة بالذات عن جد، يعني أنا مو وين ما كان باكلها، لأنه هي بدها كتير تنظيف وشغل. اللي عم تحكي بيتبع اللي بدي أحكيه، إنه هي الأكلة كتير بدها نظافة يا جماعة، فما بيتأمن يتاكل من المكان. أهلينا كانوا يقضوا يوم كامل عم ينظفوها، لا برافو. منسف ينادينا قبل المنسف. اوه المحاشي. كوسة، باذنجان، فلافلة. انا بروح على الكوسة. رز ولحمة، مو يلانجي. هي محاشي. هي المحاشي. سمي بالله. كتير اكل بيت. بدي اقول لك هلا يعني حسيت يعني سمورة اللي ما بيعرف سمورة هي امي. عن جد كتير اكل بيت، مو مجامله ابدا، ولا انه عم نصور. كتير نكهه اكل بيت، يعني كل طبق بعرف شلون طعمته بالبيت نفسها بالضبط. بالذات هي المرقه تبع المحاشي، هي للسقسة. ولا لسه في كتير اطباق قدامنا، بس لا عن جد هذا ما عاد يستنى ابدا. ملاحي ابدا ما عاد يستنى. وانا من وقت ما قعدت قاعده عيني عليه، يعني طشه السمنه حرام تبرد اللي عليه. السمن عربي ومكسرات ولحمه وكبه كمان. فكعاده المنسف من فرفة اللحم. هيك اللحمه مهتريه، شوف تتفرفط فرفت لعندي. هلا هو مو مثل المنسف الاردني بيعملوه بايدهم، او ما بعرف اذا بسموها كعبره. ما بعرف اسمها كعبره بالاردني. يمكن حطوا لنا بالكومنتات. دحبره. اما بالسوري لا، غير بالسوري لا، بس تستخدمي ايدك بفرط اللحمه. بعد منها بتخلط مع البرغل والكثة. بالاردن جميد. هون اسمه كثة. وبالاردن رز، هون برغل. كتير هيك طعمة السمنة، يعني كتير هيك. ولا اللحمة الحقيقة بالكبة.
الطبق هاد اعلى من مستوى اني قيمه. قيمة سبحان الله. يعني تخيلوا لوين. هسه حالي عملت فتلة بكافة أنحاء سوريا بكل المحافظات. في صحن مظلوم هون بس معلش هيك جابره بلقمه مع انه صحن ملكي يعني. اي والله. الفريكة وما أدراك ما الفريكة. الفريكه مع لحمه الموزات. اعطيني معلقتك لانه حرام تقومي بدون ما تدوقي لي فريكه. لحمه كرز. استوينا. انا قلت لك بدي اخلي المليحيه للاخر لاني بعرف شو بيصير فيني فعلا مو بس عليك والله وعلي، يعني انا حاسه حالي مثل ما هاللحمه مهتريه انا اهتريت بعدها ورايحه طب. اخر لقمه صحتين. بصراحه مستاهله الجايه من دبي لابو ظبي، كثير مستاهله وكنت كثير ندمت لو ما اجيت. اي والله. يعني مطعم البيت السوري عن جد اكل بيت سوري بدون اي نوع من انواع المجامله. اللي عم حس فيه حتحسوا فيه اذا اجيتوا جربتوا هون او حتى طلبتوا. فالختام عند علا كالعاده. هلا يا جماعه واذا عجبتكم الحلقات تعملوا لنا لايك وشير، واللي مو عامل سبسكرايب يروح يشترك بالقناه، وتتابعونا على السوشيال ميديا على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى سناب شات، ونشوفكم بالحلقات الجايه. سلام.